داخلين على العيد والفتة واللحمة الضاني. هنعمل ايه يا ترى؟ هنتخن؟ لا، هتخسوا بإذن الله. تابعوني في الفيديو وانتوا هتعرفوا ازاي تاكلوا في العيد من غير ما تتخنوا، بالعكس كمان هتخسوا. ببساطة كده انا لما بيدخل عليا العيد واشوف اللحمة باكل كتير. طيب انا مش مانعة اللحمة اصلا، واللحمة مش حاجة مضرة، ولا حتى الفتة حاجة مضرة. الرز من أفضل النشويات، واللحمة من أفضل البروتينات الحيوانية. انتي بتاكلي بالعقل بس مش أكتر. طبقك بيبقى عبارة عن ايه؟ كلي من الفتة 5 معالق رز، وحطي كمان حتتين لحمة، وكملي بقية الطبق السلطة بتاعتك. حطي فلفل الوان، حطي طماطم وخيار وجزر، نوعي في الطبق. حطي عليه رمان، حطي عليه برتقان، حطي عليه تفاح اخضر. على فكرة السلطة ممكن تبقى تحفة لو انتي فننتي فيها، وهتلاقي الطبق بتاعك مغذي مليان فيتامينز، مليان اكل صحي هيخسسك على الميزان من غير ما تحسي باي حرمان. كلي الفتة براحتك في العيد، انا مش منعاكم من الفتة نهائيا. هتيجي على العشاء هتاكلي زبادي مع بذور الشيا، جميلة ومليانة الياف وهتخلي المعدة ممتازة جدا. علشان انا عارفة ان انتوا الصبح فطرتوا بالكبدة والمخ، بس وانتي بتاكلي الكبده والمخ انا بتمنى بقى ان احنا نعملها بطريقه لذيذه كده السنه دي. بلاش تقلوها يا جماعه، الاكل ممكن يتشوح بسمنه من غير ما يتقلى. بتشوحيه في حته سمنه صغيره كده على النار، بتحطي له الملح والفلفل، والملح لازم يكون ملح الهيمالايا عشان ما يخزنش معاكي ميه في الجسم. وبعد كده بتحط لها الفلفل الاخضر، وبتسيبيها تستوي على النار وبتاكليها، وتكوني عامله جنبها طبعا طبق السلطه الكبير الجميل بتاعك اللي احنا اتكلمنا فيه وقلنا مكونات كتير جدا جميله: طماطم، خيار، جزر، فلفل الوان، خس، جرجير. ايه الكرنب ده بتجيبوه ممكن تبشريه كده وتعملي الكولسلو جميل جميل ممتاز الكرنب. انواع كتير قوي من السلطات لو قعدت اتكلم فيها مش هخلص كلام. تقدري تعمليها وتاكلي اكلك بمنتهى يعني راحة الضمير، وانتي كمان بتخسي على الميزان. تاكلي بين الوجبات زبادي، تسهل معاكي الهضم وتريح الدنيا، عشان لو انتي زودتي في حاجة من الحاجات اللي انا ما قلتش نزودها، كلي زبادي هتريح معاكي المعدة كمان. اشربي مشروبات دافية زي النعناع، زي اليانسون، علشان المعدة ترتاح. بلاش القهوة الكتير، مش عشان العيد ننبسط ونشرب قهوة بكميات كبيرة، هو كوباية قهوة واحدة الصبح بس، وبلاش بالليل عشان ما تعملكيش أرق كده. ويوم العيد خلص وانبسطنا وذبحنا الخروف وكلنا كمان من اللحمة وعملنا السناكس بتاعتنا الجميلة. كل سنة وانتم طيبين وبصحة وهنا. وحبيت اقول لكم الكلام ده قبل العيد علشان ما تلخبطوش في العيد، واكون حضرتكم من قبل العيد. لكل يوم هنزل لكم فيديو شكل عشان تعرفوا ازاي تخرجوا من العيد وانتوا كمان نازلين على الميزان اكتر، وعايزين ندخل العيد واحنا نازلين برضو على الميزان، ونلبس مقاس اقل في لبس العيد. هتستنوا شوية على لبس العيد عشان هتخسوا اليومين الجايين باذن الله.